أصحابنا بتاخدوا الخس. واحنا دلوقتي بنتفرج عليه وانتوا كمان دلوقتي هنشوف حاجات التانية. يلا بينا. هي دي وانا أصحابنا اللي هي بتلون شكلها كذا لون. يلا بينا نشوف الحاجات التانية. هو ده تمساح النيل يا أصحابنا، بيتغذى على السمك، بيتغذى على السمك، بياكل الأسماك الصغيرة. التمساح الكبير الصغير هناك محطوط له السمك بياكله. هي ساحلة المية يا أصحابنا. اهي يلا بينا بقى نشوف الحاجات التانية. التعبان ده أصله هندي وكمان بيتوزع السمك. الحيوانات الخضراء بتاكل الخس. ويلا بينا نخش على اللي بعده. ده التمساح بيتغذى على السمك الصغير وبياكل الأسماك. يلا بينا. اسمه حد السودان. بتكلم جوه يا بنت، ما تذلهمش كده معاك. خد شوية. ادي يوسف شويه ارمي. هنديك شوية افتحي زوجتي. دور على قد ايديك. مش عارفة ارميهم. أنا عايزة أقف عشان ارميهم. ما ترميهمش كلهم يعدلوا مرة واحدة. يا عايزة أقف يا عنب. عنب ده الوشات المزدي. عنب. حاضر خد. يا حبيبتي بديكي. خد. لا دي بتاكلها. ها؟ كله ما انا جبت لي كل تعرف. ايه ده تصدق. جايين كلهم يجروا عليه. لا على فكره ما تلمسهوش، ما تحطش ايدك زي بابا. انت بتذلها على فكره. خدي يا يوي. هاتي حطي شويه معايا غير واحده. ايه ده انت فاكره شطه؟
انا خايفه تعدني. استنى ما البس لك نوع. ايه يا ابني مش الزنقه يعني. هقعد كده تاكل الحيوانات كلها. يلا بينا هنا في أسد التاني بقى. يا جماعة بصوا احنا معاكم دلوقتي